وين لقيتها هاي حجي؟ بالشارع. شمريه بالشارع؟ هي بالشارع. شنو؟ ها؟ ايش بيها؟ وين وديتها؟ ضربة بزولة، ضربتها البارحة بزولة كبيرة ضربتها. اي. ايده ايديه ياهو من عندهم، ما تعرف ياهو؟ هسه ناخذ لها اشعه ونشوف شنو. شوف ياهو من عندهم هذاك. ايه، هذا الساعد مالته مكسور بالنص. لا. اي، فهذا لازم بلاتين. ايه، ما عندي احد. إيه. ولدي كلهم ماتوا بحادث في سبيل الله، في سبيل ولدي. الله ماتوا. يرحمهم ان شاء ماتوا الله. اربع ولد. الله يخليك. بناتي وولدي وزوجتي، وحادث قبل 32 سنه. اهم شيء عمو انت انا سالم. بالشارع، هاي بالشارع، مو يجيني البيت، لقيتها باب البيت. لقيتها وبكيت. شو هسه؟ هي بعد اخذناها هي الحلوه. هسه شو تسوي؟ كل شيء ما نامر. لا فلوس. ولا فلوس. لا، شو بلاش. الوجه الله ولعيونك. انا اشكرك. شرفتنا، لا أبداً. شرفتنا على راسي. اي والله. لا والله، على هاي لين قلبك طيب ونيتك صافيه عمو. والله في سبيل الله. وجاي تنقذ الحيوان. ما عندي احد والله. واحنا لك العياده كلها.